انساها غاية العمر. حومة ديال جبال دارت لي امارات في الصغر وقراو لي الجراح. انساها غاية العمر حومة بير جبال ارسلي امارات في الصغر وقراو لي الجراح. يا رب شوف جيجل هنا الله يبارك ناس ذواقين تاع الشعبي. علاش راهم يجيو كل عام في الصيف راهم يجيبوا بزاف الشعبي، ونشكروا على كل حال ال directeur général الله يبارك له راهو داي قايمين بهذا الاخر. وراك شوف الجمهور يعني كيفاش معاك يعني في القصيد في الاخر يمشي معاك ما تخافش. وقت شوية نديروا لهم باش يشطحوا شوية la cinquième كيما نرمي هنايا en avant. يعني هذا الشعب الله يبارك. شوف كيما les familles كيما الرجال كيما الذواقين كاع. بعد ينوضوا شوية يشطحوا لنا شوية la cinquième كيما قلت. يا خويا الشباب عندنا الذواقين، عندنا اللي راهم يضربوا في الشعبي، عندنا هنا وفي الجزائر الله يبارك. جيجل مليح، عجبتني المناظر تاعها خلابة، يوميا تقريبا كاين سهرات وفيها الكورنيش تاعها كوطامه ثاني مليح، كل حفلات، وفي الامن ثاني قايم بالواجب تاعو الامن.